حبيبي انت هتنام؟ يا حبيبتي هنام. تصحى امتى؟ يعني ساعتين كده ولا حاجة وصحيني. بصي الساعة دلوقتي 4:30، صحيني على الساعة 6:30 كده ماشي؟ بس والنبي ما تخشيش عليا لأي سبب، أبوس إيدك ماشي؟ بصي الحالة الوحيدة اللي تصحيني فيها قبل الساعتين إن حد من قرايب الدرجة الأولى يحصل له حاجة، أي حد تاني مش مهم. ماشي؟ أكيد وعد. ماشي؟ ما تخشيش عليا. خلاص بقى ماشي يلا تصبح على خير. انت من اهله حبيبي. نام. يعني هي الصلصه اللي جوه البرطمان هتهرب؟ محمد ايه خد افتح لي ده يا شيخ. انا مش قايل لك ما تصحنيش؟ معلش مش عارفه افتح. يا بنتي عندي مكتب، حرام عليك. انت اللي قافله، انا مش عارفه افتح. ايه قافله امتى؟ قفلته انت بتدخل تعمل اكل وانا مش موجوده، وقفلت البرطمان جامد. انا مش عارفه جامد. جامد. ما اهو ماله يعني. ماشي خلاص. اتفضلي. شكرا. بعد اذنك ماشي لو سمحتي عندي مكتب. خلاص. لو سمحتي ما تصحينيش. خلاص بقى انا يعني ابوس ايدك عشان ما تصحيني. انا مش قايل لك قبل ما اخش انام؟ خلاص بعد اذنك ما تصحينيش تاني. خلاص حاضر. النهارده الخميس ولا هيقول لي بقى عنده شغل ولا بتاع. لما انقي بقى الفيلم اللي هنتفرج عليه بالليل. حلو قوي البوست ده، كله افلام رعب. نشوف الفيلم ده ولا نشوف ده؟ لا مش عاجبني قوي، مش حاساه. ده شكله حلو، انا بحب الافلام اللي بتتكلم عن الحاجات دي. شكله حلو ده. لا مش حلو ده. ايوه ظنن ده حلو، في ناس كتير قوي قالت عليه ان هو حلو. اتفرج عليه ده. خلاص تمام كده. لما يصحى بقى ابقى اقول له عليه. وليه لما يصحى؟ ما انا ممكن اروح اقول له دلوقتي. محمد ايه ظنن. ايه ظنن؟ الفيلم اللي هنتفرج عليه النهارده. فيلم ايه النهارده الخميس، مش احنا كل خميس بيبقى فيه سهرة وبنتفرج على فيلم؟ طيب ماشي. طيب ماشي. انت بتصحيني تقولي لي ايه ظنان ده وانت بتصحيني عشان تقولي لي ظنان؟ ايوه. حد يصحى حد يقول له ظنان؟ ايوه بقول لك اسم الفيلم يعني اللي هتفرج عليه النهارده. لقيته قعدت دورت كتير بقى. طيب انت مش قادره تصبري لحد ما اصحى وانت تقولي لي الفيلم اللي هتفرج عليه النهارده؟ ما انا قلت اعرفك يعني ان انا لقيت فيلم. يعني اصحى المفروض مني اصحى دلوقتي ولا اعمل ايه؟ لا نام عادي، انا بس قلت اعرفك ان انا لقيت فيلم. انا محلم بظنان يعني على ما يجي بالليل؟ لا برضو يا بنتي انا عندي مكتب يا بنتي. ماشي يا بنتي حرام عليكي، هتفلسيني. انت هتفلسيني. عايز اشتغل، عايز اريح عشان اعرف اشتغل. خلاص بعد اذنك امشي اطلعي بره. امشي اطلعي بره وما تخشيش عليا الاوضه تاني. سيبيني انام. انا مش قايل لك ما تصحينيش؟ قلت. انا قايل لك ما تصحينيش؟ طب ايه؟ انت جايه معاكي بايه؟ انت جايه معاكي بخناق صح؟ خلاص. انت جايه معاكي بعركه. خلاص. لا انت جايه معاكي بعركه. انا مش هصحيك. حرام عليكي. خلاص. حرام عليكي. عايز انام. خلاص. دي تاني مره. برطمان الصلصه ظنن. واحد بيصحى ظنن. خلاص بقى نام، انت فاتلك النور اهو. نام خلاص. الظنان ايه؟ محمد ايه عايز اشتغل. حسبي الله ونعم الوكيل. بص لقيت ايه؟ والله حسبي الله ونعم الوكيل. بص عايزين سكرتيره في مكتب محاسبه. يعني مبدئيا بس معلش، احنا متجوزين بقالنا قد ايه؟ سنتين. بقالنا سنتين صح؟ تقريبا يعني سنتين الا كده حاجه بسيطه. مش موضوعنا. انت كم مره طلبت فيهم ان انت تشتغلي؟ ولا مره صح؟ فانت بقى فكرت ان انت تشتغلي وجالك القرار وانا نايم. ما انا لقيت البوست بقى وبعدين جنبنا، وهبقى قاعده في مكتب بقى شغلانه مريحه ما فيهاش بقى جنبنا ايه؟ لف وكده. سكرتيره لمكتب محاسبه. طب ماشي. انت خريجه ايه؟ خريجه حقوق. خريجه حقوق صح؟ مالك بالمحاسبه؟ ما هم قالوش عايزين تجاره برضه يعني. طب بتشتغلي في مكتب محامي. طب ما تيجي تشتغلي معايا. انا كم مره اقول لك تيجي تشتغلي معايا؟ انت مش هتديني فلوس. فلوس بعد اذنك عايز انام. حرام عليك. انا قلت اقول لك انا غلطانه. انا عايز اساعدك يعني. تساعديني؟ انا عايز انام يا ستي. المساعد ربنا. عايز انام. طب هات تليفوني. اتفضلي. هات موبايلي بس. اتفضلي. عارفه والله العظيم لو دخلتي عليا تاني هطلقك. ماشي؟ عايز كل أنام. ده عشان عايز اساعدك. امشي بره. انا عايز انام. اتفضلي. خلصت؟ نام. خلاص انا غلطانه ان انا عايز اساعدك. اتفضل نام. امشي.